سلام كميت صنعو كبراتن فتواتن تقاتلت مدب سابوين تايمس عبا كل العفار زتجمر والتحادرا وفريم مالكعو كايرو سممعنات بريتورياون بألي كم زفرس الزملاق تحبريتا وزعملو عبل على السراوي تقري هان دبتا وستف على مدقعة درون زتفت سما انتخون بيت مدقعة ون مسواتي كم استقافلن عبل عليه والتحادرا عقمتات سراوي تقريون قليل زي تبخال قد كبتزح كم زخالة تسمع لهم أبز قد يزلو حدشت مع بالتات حدا خلطان دابلنا بزرزرنا بخم كنا بصحينا لايك كومنت شير سبسكرايب نداقوركم مسكافة سامة مدلونا حابيركم ناخد صنحو بتحتنا نقدم تكمتي عسران سلستان كلتش حن عصر شمانتن عامة مرت بعق وزازراق إذا حايلتات حارة مريت أبي مريت تقري رايا عزبو قلب من بالي زوصر وسقوم تسعيبهم حايلتات السراوي تقري تكمتي عسران شدشتن كلتش حن عصر شمانتن بعق وزازراق إذا قبر مرس الزبال وسقومتي وسيدوم يوم دحرت استوصر قبر مرس الزيتاب حالة لسقوم تدمع سراوي تقري عصرت حموشتا كيلومتر ناب عفار مريت كم ساعت وستقلت انتخون نازس إبو منقس كل العفار هنا نبر بريزيدنت كزيوم من محدار تقري اي تقيتات جردم سمم عنات بريتورا بحوحات فريسو زبل كسب زرقحهم يوم ازي كمزيلون دخلو دما نابلو معنتي ابزو قحفر قليتي مالتون كبابي ساعات شدشتا بعقوصات سراق ازي سراويت إثيوبيا نابت خوينات بمولو إيدو كم زحوسا زملاخة سقمتين توسيديوم سراويت تقري دحرت زفنو مدقعتي 15 كيلومتر ناوشت كل العفار بمتاو نوردا مقالي نت أبياتات تونسا ميلكا عقان كقوزاتر كم زخانة زفلت يوم بفلاي أبزان سلسة أبياتات سراوي تقري كم عسكر استقلصة انتخون راوي تقري عسكيرو لهم أبي زيتب حالة كبابيو منغستي إثيوبيا لما عنتي فرق ليتي هان دبتاو استبحالة نايدرون مدقعتي كفنو زخالة ازي هان دبتاو استبحالة نايدرون مدقعت دما مونغو مرحنة تقرين فيدرال منغستن بعلي كوينات كم زتولع زملاخة ايو انتا تبحال اللي يركم برقص مسم جمار اتي كوينات تحيزم منغست تقري كبرت استبحالو كستات اندا غرب اللي يركم بفلاي دما كمه AFP آنادولم BBC الجزيرة زبولم عبيتي مع خنات سينا عالمنا تخوينات سراوي تقري ناب عفار اتيو سقومتي دحر مجمارو كم زتجمرم اندا تتغسو يركبم ازي مسمخوانو سعيبو دما نتقري كم عبي دبلوماساو كساران ناي مخوان عدلو سفيح مخوان تقصو بركت زبول أكلات منغست إثيوبيا دما نازي تبليسو عبل علي تقري والتحادراو سقوم تحاويسو دبلوماساوي وفرتات كاكاير كم تقال اندات تقسير كم حزي بستدراجو ملكعو ززركو حزلو حبريتا كم زملاقتهم منغست تقري مش عبيا بمخوان نسمم عنات بريتوريات تحيسو نعفار آتيو زبل سفيح وفرتات اندات تقاير زركاب انتخور از دمان عبي منغد دبلوماسي نمنغست تقري كالي كبير زتبحالة انقفات كخون كم زخل تتغيسلون تمساسالي منغست إثيوبيا زوانن زمناوت درونات تتغيمو عوش تتغري انكي ترفه والتحادرو عقم سراوي تغري كداخم زخل والتحادرو سقوم تكوسد كم زخلون بزحات اندات عسو يركبو عبز قصلو معالتات الزلو حدشت والتحادرو معبالتات دما حيلي ميزان رخيبكا ناب دردرنا ممسازع لمك خون كم زخلون اندات تقسه يركب برقص بوغن منغست تغري تتلمو زتقبر والتحادرو منقسقس عبا كل العفار تدراجو نزركب حيل السلام تغري كداخم انت تخيل دما مليو كبتن بدحريون مس منغست إثيوبيا نابا دردر كاتولو زخل حيل ميزان نيم حالت المكم زنبرة تتعيسلون ادينا يلومي فرق ليت استفنوه نيدرون مدقعتي افقمت انتقاتو دما منغست إثيوبيا عبا كاتسالتي تدقاقامي نيدرون مدقعتات بمفنو منغست تغري زواننو والتحادرو عقمي حدش نيم بالتلمتات كم زلو تتعيسلون ازم الزخون دما منغست إثيوبيا عنصار إرترا نابا زي تلمو والتحادرو وفرن مسققار زخولم قدما خونت نمنغست تقري بمقربه نابا دردر كقمت كم زخلون بزحات اندا تقسو يركبو
መንግስቲ ኢትዮጵያ ከምቲ ኣብ 2013 ጥቅምቲ 24 ብኣቆጻጽራ ገዝ ኣብ ዝወልዑ ኩናት ብህጹጽ ግልጋሎት መንግስቲ ኣብ ትግራይ ንኽቋረጹ ዝወሰዶ ስጉምቲ ሕዚ ክትግበር ኣይተረኣየን። እዚ ድማ እቲ ሕዚ ኣብ መንጎ ትግራይን ፌደራል መንግስትን ዝረአ ዘሎ ወተሃደራዊ ውጥጥ ወተሃደራዊ ወፍሪ ዓወት ንምምጻእ ይኹን ብወተሃደራዊ ወፍሪ ሓይሊ ሚዛን ሒዝካ ናብ ድርድር ንምቕማጥ ዝዓለመ ክኸውን ከም ዝኽእል ብዙሓት እንዳገለጹ ይርከቡ። እዚ ድማ ኣብ ትግራይ ክካየድ ዝኽእል ኩናት ካብ ዝተወሰኑ ሂደት መዓልታትን ላዕሊ ናይ ምስጋር ዕድሉ ጸቢብ ከም ዝኾነ ናይ ብዙሓት ተንተንቲ ፖለቲካ ግምት ኮይኑ ይርከብ። ኣብዚ ከይዲ እዚ ድማ ኤርትራ ኢዳ ናይ ምሕዋስ ዕድላ ሰፊሕ ከም ዝኾነ ዝጠቕሱ ብርክት ዝበሉ ኣካላት ናይ ኣብ ክልል ዓፋር ኣትያ ስጉምቲ ወሲዳ ብዝብል መንግስቲ ኢትዮጵያ ንዝረኸቦ ዲፕሎማሲያዊ ከስቢ ብተመሳሳሊ ኤርትራ ኣብ ኩናት ኢትዮጵያ ኢዳ ሓዊሳ ብምባል ካልእ ዲፕሎማሲያዊ ከስቢ ንምርካብ መንግስቲ ኢትዮጵያ ክሰርሐሉ ከም ዝኽእል እውን እንዳተጠቐሰ ይርከብ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንዳሃለወ ድማ እቲ ናይ ሎማዓንቲ ወተሃደራዊ ወፍሪ ስዒቡ ኣብ ትግራይ ከቢድ ሻቁለት ብሰፊሑ ይረአ ኣሎ። ህዝቢ ብጉያ ናብ ባንክታት ብምኻድ ገንዘብ ንምውፃእ ሸቐጣሸቐጣት እውን ኣብ ምዕዳግ ዝተዋፈረ እንትኸውን ነዚ ኣጋጣሚ እዚ ክብለፁ ዝደልዩ ነጋዶ ትግራይ እውን ኣብ ዋጋ ሸቐጣት ዘይንብሩ ዋጋ ይውስኹ ከም ዘለዎ እውን ክፍለጥ ተኻኢሉ ኣሎ። ብተመሳሳሊ ዜና እውን ኣብ ትግራይ ኣንጸላልዩ ዘሎ ከቢድ ሓደጋ ኩናት ስዒቡ ህዝቢ ብበዝሒ ካብ ትግራይ ንምውፃእ ይንቀሳቐስ ከም ዘሎ እውን ተጠቒሱ ኣሎ። ናብ ኣዲስ ኣበባ ዝግበር በረራ ሕፅረት ትኬት ከም ዘጋጠመ ዝተገለጸ እንትኸውን ኣብ ዋጋ ትኬት እውን ወሰኻት ከም ዝተረኣዩ ካብ ትግራይ ዝበፅሑና ዘሎ ሓበሬታ የመላኽት። ብሓፈሻ እቲ ሕዚ ኣብ ትግራይ ኣንጸላልዩ ዘሎ ከቢድ ደበና ኩናት ናብ ዝዓመረ ኩናት መዘሰጋገር ኣብ ከቢድ ማሕበረ ቁጠባዊ ቅልውላው ወዲቑ ንዝርከብ ህዝቢ ትግራይ ከቢድ ዝተባሃለ ሓደጋ ከም ዝኸውን ድማ ብዙሓት እንዳጠቐሱ ይርከቡ። እዚ ቅድመ ምዃኑ ግን ሕዚ እውን ፌደራል መንግስትን መሪሕነት ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ናብ ዘተ ክመፁ ከም ዝግባእ እንዳተጠቐሰ ይርከብ። ብእንካን ሃባን ነቲ ዘለዎ ወጥሪ ንምህዳር ካብ ዝግበር ኣማራፂ ወፃኢ ዳግም ኣብ ትግራይ ኩናት ንምውላዕ ዝግበር ከቢድ ወተሃደራዊ ምትፍናን ሓደጉም ካብ ግዘ ናብ ግዘ እንዳዛየደ ኣይ ደጊማ ብክልተ እግራ ጠጠው ክትብል ናብ ዘይትኽለሉ ብርኪ ክትወድቅ ከም እትኽእል ብዙሓት ምክሪ ሓሳቦም እንዳዘርግሑ ይርከቡ። ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና እቲ ሕዚ ኣብ ትግራይ ኣንጸላልዩ ዘሎ ከቢድ ሓደጋ ኩናት በየናይ መንገዲ ትዕዘቦ መፍትሕታቱ ኸ እንታይ ክኸውን ይኽእል? ኣብ ኮሜንት ከም ትልሙድ ንትግራይ ብዝጠቅም መልክዑ ትሕትና ብዝተመልኦ መልክዑ ክትጽሕፉልና ንሕብር። ንሎሚ ዝሓረናልኩም ዜና እዚ ይመስል። ኣብ ናይ ምሸት ምድራውና ድማ ዝሓሸ ተወሳኽቲ ሓበሬታታት ሒዝና ናባኹም ክንመለስ ኢና።